بالنسبة لتوصيل سلك الريموت كما لاحظت عندنا هذا هو السلك تم تركيبه على الكارت داخل وتوصيله عبر الكروت أو الحنجور، وبعد ذلك توصيله عن طريق السوستة. لاحظ السوستة ندخلها من هنا، خرج من الجهة الثانية، ونقوم بشد السلك حتى يخرج هنا مقاس تقريبا 15 حتى 10 سنتي عشان تركب الريموت هنا. هذا بالنسبة لعملية تسليك سلك الريموت، فهو راكب في الجدار وتمت تركيبه بهذه الطريقة. واحد يجب شده مع الصامولة اللي فوق عشان لا يترمي فوق، تخلي مسافة حتى لو تبغى تشد من الداخل تخلي مسافة شوية طويلة عشان ايش نرتخي. ممكن تشده لو جاء عندك ناقص في عند الريموت تشد شوية ويجي معك بسهولة. فهذا تمت عملية تركيب سلك الريموت. كما تكلمت إدخال السوستة في مكان الحنجور بالنسبة للريموت، واحد السوستة خرجت هنا في المكان، سنقوم بعملية إدخال السلك، تثبيته هنا وشده وإخراجه من المكان هناك الثاني على حساب المسافة التي نحتاج للسلك وتوصيله مع الريموت. فهذه طريقة تسليك بالنسبة لسلك الريموت. كم واحد هذه السوستات يشتغلوا بها الكهربائية، متحصلة في المحلات مواد البناء. هذه هي الطريقة لعملية توصيل سلك الريموت لهذا المكيف. تركيبة أسلاك الريموت كملاحظ عندنا الأرقام 1 2 3، وعندنا الألوان كملاحظ أحمر مع الأحمر والأبيض مع الأبيض والأسود مع الأسود. هذا بالنسبة للمكيفات الجنرال، فتكون عندها الأسلاك بهذه. السلك يكون طويل جدا عشان يركب الريموت. سأوريكم الريموت لما يركب الريموت على الأسلاك، نفس الأسلاك بتكون على نفس الألوان. هذا بالنسبة لتركيبة الريموت. إذا كنت من متابعي القناة أرجو الضغط على اشتراك ليصلكم كل جديد، والضغط على الجرس، ولايك لجميع الفيديوهات، وشكرا لكم جزيل الشكر.